الله أكبر. الرحمن الرحيم. إن شاء الله الآن الاقتحام على قرية البل، وإن شاء الله أتيناهم برجال يعشقون الشهادة كما هم يحبون الحياة. بدنا نفرجيهم مين النسوان، نحن ولا هن؟ نحن أهل الأرض وأهل بلاد الشام، أهل الطهر، أهل الدين، أهل التقوى، ولا هم أهل القتل وأهل الذبح وأهل النهب وكلاب أهل النار؟ بدنا نفرجيهم مين الرجال، نحن ولا هن؟ والله إنهم نساء، والله إنهم نساء، والله إنهم نساء. تكبير الله. لا خير فيكم، لا خير فيكم إذا فسدت أهل الشام. الله أكبر والعزة بالله. لا خير فيكم إذا فسدت أهل الشام. الله أكبر والعزة لله. الله أكبر. اقتحام الدبابات على دواعش. الله أكبر. اقتحام الدبابات على الدواعش. الله أكبر. الاقتحام بالدبابات على داعش. الله أكبر. الله أكبر. المشاة المقتحمين.